سووا هذا اليوم. العراق هذا تدافعنا عنه؟ لا، على بختك، لا تحكي. انا ما احكي، مو 9 سنين ضحينا، لا تالي طلعنا خونه مقاتلين صدام حسين، وهسه صارت هاي المهزله. باع جايبين العقل بفلوس. العراق شنو ذنب العراق؟ ها؟ يموت ويانا. هذا العراق احنا. العراق دا يموت هذا ويانا. العراق اللي قاتلنا عليه، ما نريده بعد، ما نريده والله. نريده. لا والله ما نريده. هاي العقل تنشرى بفلوس، قامت بالشوارع. بالقناه، العراق على.